شوسون بعجينة سحرية وبحشوة اقتصادية ولذيذة. جربوه بطريقتي وعلى ضمانتي. غادي نحتاجو في مقلة اللي فيها شوية ديال الزيت، كنوضعو بصلة متوسطة مقطعة رقيقة وكنضيفو عليها شوية ديال الملحة، كنخليوها تقلى وتشحر. من بعد كنضيفو عليها 2 حبات ديال الجزر وكنخليوه يتقلى. كنضيفو حبة ديال الفلفل احمر اللي ممكن تعوضوها بالفلفل الالوان. كنخليو هاد الحشوه تقلى حتى كيدخلها الطياب. من بعد كنضيفو شويه ديال المعدنوس مقطع وكنضيفو زيتون اخضر مقطع كذلك، كيبقى اختياري الا ما كانش متوفر ماشي بالضروره. من بعد غادي نضيف واحد الضامه ديال الثوم، ممكن تعوضوها بالثوم بودره او بالثوم صحيح. كنضيف نص معلقه صغيره ديال البزار مع نص معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال التحميره. كنضيف 2 علب ديال التونه بالزيت اللي ممكن تعوضوها بالتونه ديال الطماطم حسب الموجود والمتوفر. تقريبا هكذا كتكون الحشوه ديالي واجده. كنخلط الكل جيدا. ممكن نضيفوا واحد الرشه ديال الزعتر، نغطي عليها وندوزو باش نحضروا العجين اللي غادي نحتاجو ليه. كاس ديال الحليب دافي القياس بالكاس ديال العنبه. كنضيفوا عليه نص معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السكر، معلقة كبيرة مع مراش ديال الخميرة ديال الخبز وكنخلطوا الكل جيدا. ثم كنضيفوا بياض بيضة، الصفار كنحتفظوا به للدهن وكنخلط الكل جيدا. ثم كنضيف 4 كاس ديال زيت نباتية وكنولي نخلط مرة أخرى. من بعد غادي نضيف الدقيق بالتدريج وأنا كنجمع في العجين. غادي نحتاجو بالضبط 3 ديال الكؤوس، قل واحد المعلقة كبيرة. هكذا كتكون العجينة ديالنا تجمعات. غادي ندلكها واحد الدلكة خفيفة فوق سطح العمل. هكذا كتكون العجينه ديالي واجده. كنجمعها وكتكون هذه هي الكميه ديال الدقيق المتبقيه، واحد المعلقه كبيره. كنرجعها للبول وكنغطي عليها باش تخمر ويضاعف الحجم ديالها. هنا كتكون خمرات وتضاعف الحجم ديالها. طبعا المده ديال الاختمار كتبقى بحسب حراره الجو. كنرش سطح العمل بشويه ديال الدقيق وكنقسم العجينه ديالي لاجزاء. من بعد كنولي كنطلقها بالدلاك كيف ما كتشوفوا معايا. السمك ديال العجين كيكون شويه رقيق فحال اللي كيبان لكم. كناخذ معلقه كبيره ديال الحشوه اللي حضرنا اللي كتكون طبعا بارده باش هكا ما كيتخسرش الشكل ديال العجينه. كنوضعها في الطرف وكنغطي بالطرف الاخر. كنضغط على العجينه ديالي بالاصابع. من بعد كنولي كنطويها بالطريقه اللي كتشوفوا معايا. هكا كنتحصلوا على الشكل ديال لي شوسون. ممكن كذلك تضغطوا عليهم فقط بالفرشيط. فضلت اني نزينهم بهذه الطريقه كيجي المنظر زوين. غادي نكمل العجينه اللي عندي كامله. كملت تشكيل العجين وخديت صفار بيضاء كندهن به هاد لي شوسون. وبالنسبه للتزيين زينت بهاد الاوراق ديال المعدنوس، زينت كذلك بحبات من الزيتون. كندخلهم الفران اللي مسخن من قبل على 220 درجه مشعول من تحت ومن فوق، فكيطيبوا كياخذوا لون ذهبي. وكتكون هذه هي النتيجه. كيجيو من اروع ما يكون. عجينه اللي غادي تبهركم خفيفه وطريه. وما تنسونيش من اللايكات ومن البارطاج. والسلام عليكم ورحمه الله.